ها. وهي عنا كمان مغني تاني، وهو كمان عازف جيتار عم بغني حلو. طب انا ليه ما عم بشوف هيك الشغلات مثلا كثير عنا؟ شو حلو. You better watch her back before she turn into a killer. Best view the situation that you caught up in her. To be a true player, have to know how to play. If she say it like confidence, I say to a word when she say it. هذا الزلمة كثير بردان، ما كثير بعرف شو قصته بصراحة، بس انه okay. Okay، هلا عم ننزل على درج هون. Yep. او بدنا نتفرج على البحر. طبعا هيدا ال Pacific Ocean، يعني هيدا المحيط الهادئ. طبعا هي الأضوية الكثيرة اللي عم تشوفوها هنيك، هديك مدينة سانتا مونيكا. الأضوية البعيدة كثير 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 بعيدة هنيك، يعني نحن اجينا محل ما اجينا downtown LA وبيربانك وغلنديل. طبعا هدول اسماء مدن بلوس انجلوس، يعني مثل مثلا طرطوس مثلا المدينة كمحافظة فيها دريكيش، شيخ بدر، بانياس، القدموس، ما بدي انسى شيء، شيخ بدر، بانياس، قدموس، دريكيش وطرطوس. Five. هي مشان ما حدا يزعل.